ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. فضيلة الشيخ القاری المقری محمد ابراہیم میر محمدی حفظہ اللہ تعالی وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے انداز میں مخصوص انداز میں تلاوت قرآن مجید سنائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا
بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. माशा अल्लाह तबारकल्लाह। उस्ताद गिरामी बहुत ही खूबसूरत अंदाज में तिलावत फरमा रहे थे।